هلا نفرض اني انا بدي اياه يقرأ اشي ثالث او رابع غير الاسم، غير الرقم، غير المساحة، غير ال volume and so on. بمسك ال tag لانه ال tag هو الاشي اللي بيقرأ، بروح على edit family، بدخلني على ال editing لل tag نفسه. بلاحظ انه في room name، في room number، في volume ومساحة فوق بعض. فعليا اذا انا بدي ابين ال volume وبدي ابين ال area بنفس ال tag، simply لازم اعمل drag لهذا ال label، احنا بنسميه label، downwards. هلا هيك لو انا فعلت كل هدول في ال room tag تبعي حيطلعوا واضحين. طيب لو انا بصغر حجم الخط، اكبر حجم الخط، لونه، نوعه and so on، simply هو عبارة عن text. لو انا عملت select على هذا ال text راح يطلع ال options لإلها بهذا المكان. بقدر اعمل edit type، ومن edit type انا بتحكم بكل ال options لل text. من هون بنغير كل ال options تبعت هذا الخط من ناحية اللون، ال tone تبع الخط، اذا كان في له background او لا. transparency ما راح يكون له background، opaque راح يكون له background، border اذا بدي اطلع حواليه rectangle او لا. اللي بهمني اوصل لعند نوع الخط وحجم الخط. هدول ال alignment او هدول ال options تبعت ال word ما بتهمني، وال width factor يعني ممكن اخليه بدل ما هو 3، خليني اعمل duplicate هون، احكي له بدي اياه مثلا 1.6 ملم، احكي له okay، اجي هون احكي له 1.6 واحكي له اعطيني هاي bold، احكي له اعطيني مثلا width factor، او خليني اعمل اول شيء okay، هيعطيني هذا ال size. هلا ال width factor اذا كنت حاسس انا هذا عريض او اقل من العرض المطلوب، simply بروح باخذ edit وبحكي له من هون مثلا 0.7، بحكي له apply وبحكي له okay. وخلينا نصغر هذا ال text box بهذا الشكل. هلا بدل ما اغيرهم كلهم simply بعمل match properties اللي هي MA، او من modify بروح على هاي ال tool 2 3 4، نسحب هاي upwards، بدي الاسم يطلع جنبها بالضبط او الرقم يطلع تحتها بالضبط، ال area وهاي ال volume. هلا نفرض انه انا بدي اضيف label جديد. label يعني هو عبارة عن هذا ال text اللي بتقرأ خاصية معينة موجودة عندي في ال project. simply خليني اعمل لها copy down، صار عندي label جديد. عشان اغير شو عم يقرأ بروح بحكي له edit label. هلا edit label حتطلع لي كل شيء ممكن ال room tag يقرأه. مثلا انا بدي اياه وانا عم بقرأ بهذا ال room يعطيني على سبيل المثال ال department. نعمل هيك ونعمل fine. طيب هيك عرفنا كيف احنا نضيف parameter جديد او نضيف ال public department على هذا ال room tag. هيك خلصنا ال rooms، خلصنا ال room tags، خلصنا ال room legends.